اللهم زد وزد. إن الذين
يا شيخ زدنا زدنا اقرأ. اللهم زد فزد حسنت يا شيخ. ما شاء الله. الله الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم فزد ما شاء الله. بسم الله الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
أحسنت يا شيخ. أحسنت يا شيخ.